سيف لازم ما يتنفس. 5 6 Team deathmatch. بس والله كيف يحط سيف لي يا أخي؟ ولا ارحم. السيف والله فان، بس وايد مرات يصير لك تميس لما تلعب فيه. كذا. يسارك يسارك احمد، يسارك احمد، يسارك يسارك يسارك. okay خرعتني محمد. من ورا من ورا. زقيت بروحي. اوه شو اثنين شلتهم. وراك. شنو اسلحتهم؟ شنو wow ايوه اسلحتهم؟ ايوه ايوه احمد، ايوه ارجع له. لا مو بفن، مو بفن اسلحتهم. حتى الوحيدين اللي اذبحهم مو بهم اللي عندهم اسلحه يرديه. شلون؟ شلون؟ والله العظيم قسم بالله شل اللعبه ذي. قالوا انه عطاها السلاح nerf، وايد nerf عطاه الصراحه. انا وايد قاعد اشوف nerf. تسلم. اعطوه nerf فيه، اعطوه nerf. nerf. شيك. من فوق nerf. Supplies. كان يذبح بطلقة واحدة، خلوه يذبح بطلقتين، يعني لازم يصيدونك. مالين برط طلقتين لازم يصيدونك بعدين يموت. مو وايد. Assault pack destroyed. فج والله العظيم النبي. هذا السلاح اللي فجر. ثلاثة؟ في اثنين ترى يسوون. اي هو بعد شي ياني شي فواي ما قدرت اسوي له شيء. ما ادري شلون. اي كي هو shield كان حاط. Got them. Hostile UAV circling. فجر حياتي يا هاي وايد يحب يباكس ذي ترى، ها؟ وايد. باكس. الأول. ابلع. لا تجيس محمد، شلت لك واحد. اوكي ذبحوك. مداني شلت واحد، كانوا اثنين وراك. في respawn، ها في respawn. ما مات؟ عنده سلاح ال burst. ابلع يا ال noob. خذ لك. okay واحد. فهد ايش قاعد تسوي؟ Assault pack right here. Enemy down. ابلع يا ال noob. خاصية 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 في respawn، خاصية في respawn، يبي يجي down، يبي down. حدلو مو كتر انه هني. سلاح اللي ينفجر اخس من خاصية. سلاحه 19 والله health ه 19، health ه 19 لما بهيلو زمان، هيلو زمان ده. وين فوق، راح فوق الوسط. كواني في النص. ابلع يا اللعيب. عندنا 16 رفيجنا وما عارف يلعب. شيلوا الشراوت كذا حد صوبه. كذا ما حد صوبه لازم. عاد. Ready to turn up the heat. عارف رفيجنا ذي noob. اخ. Throwing smoke. Purifier lit. سلاح ينفجر مستحيل، ما في balance. كم واحد فوق؟ اثنين فوق. wow بطلت عبالي واحد، بطلت الحرج اللي رحمت عليه توني بانزل شالني. اللي فوق، اللي فوق ما يصير اواجهه، ما يصير اواجهه، ما يصير والله ما يصير. يفجر قسم بالله سلاح غشاش والله، والله والله لازم يشيلونه من اللعبة. قسم بالله ما نواب. اي نيفني اللعين، كنت بذبحه راح نيفني، لان aim ه خايس ما يقدر يطلق علي نفس الناس. الله يلعنك، ان شاء الله يصيرك يد، ان سلاحي شاء الله ينفجر. البلاي ستيشن تنفجر في وجهك، ما ان شاء يصير، الله ما ان شاء يصير، الله واحد البلاي ستيشن ذبحني. تنفجر في وجهك نفس ما فجرتنا في ال game. دع مستانس على الشيء لا. لا من اللي فوق يا الله، درين مرض والله مرض. ما نوب مشكلة وايد، ما نوب. المشكلة الكبيرة انه شنو هو حاطط لك جاكيت فما يموت من خاصيته. Battery fire. علي والله لو تشوف هاي رفيجنا لنفس شخصيتك سبكتر في wire، انا قاعد اطلق على ال wire قاعد اكسره، زين هو مشغل السيف راح دش في ال wire. السلاح اللي ينفجر Circling. يطلق عليه من ورا يدمجني بطلقه واحده. شي رينبو، سلاح رينبو زين، السلاح ذي اذا لعب ضدك يخليك انت قاعد تلعب رينبو، شي تموت بطلقه واحده وكذي، one tap يجيبك. shroud ما ينكسر بعد فن. ابلع، خذيت مكانكم يا المانوال. الله يل خذيت مكانكم يا المانوال، يلا سووا شيء. First come, first serve. عطني سلاح اللي ينفجر بعد. في burst عالي في انفجار. wow، استعمل خاص حتى خاصية ما يصير استعمل ضده، ما يصير ما يصير خاصيته اللي ينيف ما ما يصير. تقدر تستعمل لكن ضده أنا ولا أستعمل شيء اللي سلاح فجر ولا ينفجر يضد واحد من وراي. الله. لان انت عندك مره واحده تستعمل، لازم ندور لك مره ثانيه، من كذي ينرفز. اما هو لا، هو فلو محظوظ بن كلب، كل ما يموت يطلع على مره ثانيه ينفجر، لان عنده السلاح Defeat. يعطونه اياه وهو noob سفله. Attacker. Crash requesting UAV. Noob سفله. Nine bang inbound. ايش فيك؟ ايش فيك ما انت السفله؟ انت بعد ايش فيك؟ انت بعد ايش فيك السفله؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ وراي. Wow، يبكس وراي. يروح يضحك يا زلمه فوق. ضحك انت الحين. ها؟ That guy dropped. ها حبيبي، ها حبيبي، ها سيف. اي طلع السيف في وجهي شقني الشق. Q stores open. ابي حد يكفر لي. طلعت يسمونه care package، ساعدوني. Lightning strike. Back on. Get me a lightning strike. العيري قسم بالله ما نوب، والله ما نوب اللي ويانا اخر ناس في الحياة. يلا والله العظيم ان ذي سفله ذبحته من مرة اسفل منهم. كلهم اسفل. أوف.